اللهم يا الله يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم اعف عنا وعافنا من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك علم الخائفين منك وخوف العالمين بك ويقين المتوكلين عليك وتوكل الموقنين بك وإنابة المخبتين إليك وإخبات المنيبين إليك وشكر الصابرين لك وصبر الشاكرين لك ولحاقا بالأحياء المرزوقين عندك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير العلم وخير العمل وخير النجاح وخير الحياة وخير الممات. اللهم ثبتنا وثقل موازيننا وارفع درجاتنا واغفر خطيئاتنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وفك أسرانا واجبر كسرنا. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا وبلغنا مما يرضيك أعمالنا واجعل البركة فينا وفي أعمالنا وفي أعمارنا وفي أزواجنا وفي أبنائنا وفي والدينا وفي حركاتنا وفي سكوننا في مدنا وفي صاعنا في مأكلنا ومشربنا ومضجعنا ومسكننا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد وعليك التكلان. اللهم أنزل علينا السخاء والرخاء، اللهم أنزل على بلادنا السخاء والرخاء وارفع عنا الوباء والغلاء، وارفع عنا الوباء والغلاء والإحن والمحن والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اجز عنا نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. اللهم ارزقنا في الدنيا زيارته وفي النوم رؤيته وفي العمل متابعته وفي الحوض مورده وفي القلب محبته، وأسقنا من يده الشريفة شربة روية لا نظمأ بعدها أبدا. وصل اللهم وسلم وبارك وزد وأنعم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.